السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي طلبة تانية ثانوي، ازيكم عاملين ايه يا ابطال؟ النهارده بأمر الله هنبدأ مع بعض درس الجراماتيكا في اللغة الإيطالية عندك الترم الثاني، أول درس عندك يا بطل في الوحدة الرابعة اللي هي أول وحدة عندك. هنشتغل مع بعض درس الأفعال الناقصة في زمن الماضي، بس قبل أي حاجة أنا عايزك تشترك في القناة عندي وتفعل الجرس علشان خاطر اي جديد يوصل لك بامر الله، وشير لينك القناه لباقي زمايلك عشان يستفيدوا ان شاء الله بامر الله. القناه ديت يا بطل هينزل لك عليها كل ما يخص الايطالي في الترم الثاني، بمعنى ان انا هشرح معاك درس في الجراماتيكا، همسك معاك التقييمات الاسبوعيه وهنزلها لك على القناه ان شاء الله حل التقييمات. هنشتغل مع بعض مراجعه شامله على الوحده كلها بعد ما نخلصها تمام كده بكل اجزائها، وهنعمل المراجعه الشهريه بتاعتنا عشان امتحان الشهر، وهنختم بمراجعه نهائيه للمنهج كاملا. اهم حاجه عايزك تركز معايا وتتابعني علشان تستفيد بامر الله ان شاء الله. يلا بقى يا بطل نبدا نسمي بالله ونشوف الدرس الاول بيتكلم عن ايه. اللي قدامي دول كده الافعال الناقصه اللي احنا اخدناها في اولى ثانوي، اللي هي بوتيري يستطيع ان، وعندي دوفيري يجب ان، وكان عندي فوليري يريد ان. ما تفكرني كده يا سينيور، احنا خدناهم السنه اللي فاتت في زمن المضارع، كانت تصريفاتهم عامله ازاي؟ وطبعا كان الافعال دي دايما يجي بعدها فعل في الايه؟ ايوه فعل في المصدر. طب ما انتم مصحصحين اهو، ركز معايا. علشان نصرف الافعال ديت طبعا هحط ضماير الفاعل ايو، تو، لوي، لي، نوي، فوي، ولورا. تمام. نمسك بقى فعل. بوتيرا هيتصرف ازاي؟ كان هيبقى اسمه باسو، بوي، بوا، بوسيامو، بوتيتي، بوسونو. تمام. طيب ودوفير يا سينيور هيتصرف ازاي؟ يجب ان كان اسمه ديفو، ديفي، ديفي، dobbiamo، dovete، devono. كلام جميل. طيب ويريد ان فوليري كان بيتصرف ازاي يا سينيور؟ كان اسمه فوليو، vuoi، vuole، vogliamo، volete، vogliono. تمام. وكان دايما يقول لك ايه بعد هذه التصريفات؟ ياتي الفعل في المصدر اللي هو يا اما ينتهي باري او ايري او ايري. ده اللي احنا اخدناه السنه اللي فاتت. طب السنه دي يا سنيور احنا درسنا زمن الماضي، يبقى هنستعمله مع بعض في زمن الماضي. تعالوا نبص كده على القاعده بتقول ايه. قال لك ان الافعال ديت تاتي مع فعل افيري. تاتي الافعال الناقصه مع المساعد avere في زمن الماضي إذا انتهت الجملة بأحد هذه التصريفات. يعني في شرط. أيوة، إيه هو الشرط يا سينيور؟ إن تلاقي الجملة عندك انتهت بإما بوتوتو اللي هو بوتيري في زمن الماضي، بوتوتو، أو دوفوتو، أو فولوتو.
لو الجمله انتهت بواحد من الثلاثه دول وحط نقطه وقفل على كده، انا هحط المساعد مين؟ افيري. هستخدم تصريفات المساعد مين؟ افيري، اللي هي كانت ايه يا سنيور؟ اللي هي كانت او او اي او او ابيامو او افيتي او انو. تمام كده؟ دي كانت ايه يا سنيور؟ دي كانت تصريفات الفعل افيري. تمام. طيب ما تدينا مثال كده نفهم بيه احسن. ماشي، ركز معايا. يجي يقول لي ايه؟ كيارا وبعدها فيرجولا اي. تمام كده؟ فينيتو الكومبيتو. سؤال اهو، يا كيارا خلصتي الواجب؟ تمام؟ ردت وقالت ايه؟ نو. نون نقط بوتوتو، وحطت نقطة وقفلنا على كده. طب ما هي القاعدة بتقول لي ايه؟ بتقول لي لو انتهت بأحد هذه التصريفات الثلاثة دول بناخد المساعد افيري. يبقى انا معنى كده ان انا عايز اقول لا انا ما قدرتش، يبقى هحط اسري ولا افيري؟ افيري يا شباب اهو، مع او مع ايو. يبقى لا انا لم استطع، ما قدرتش ان انا اعمل الواجب. تمام كده؟ طيب دي كده القاعده الاولى. يبقى لما نلاقي في السؤال في الامتحان انتهى باحد هذه التصريفات الثلاثه، هنختار مين؟ افيري على حسب الفاعل، لو انا او انت او هو او هي او ايا كان. طب القاعده الثانيه يا سنيور بتقول لي ايه؟ بصي معايا. القاعده الثانيه يا سيدي بيقول لك تاخذ هذه الافعال المساعد اسر او افيري. ده يا ده، يعني في احتماليه، في اختيارات، بس ايه بقى الشرط اللي عندي المره دي؟ شرط او بناء على، تمام كده، بناء على الفعل الاساسي في السؤال اللي موقعه بيجي لك بعد النقط غالبا، بعد النقط عندك. يعني معنى كده ان في عندي فعل اساسي موجود في المصدر، الفعل دوت اما انه ينتمي لاسري فهنحط اسري وما ننساش التبعيه، او لا ينتمي لاسري فهنحط افيري ومن غير تبعيه. طب ممكن مثال يوضح اكتر؟ وممكن تعرفني ايه هي الافعال اللي بتيجي مع اسري؟ احنا خدناها الترم اللي فات واحنا بناخد زمن الماضي. الافعال اللي بتيجي مع اسري، بص يا سيدي، افعال الحركه والانتقال. افعال الحركه والانتقال، جميع افعال الحركه والانتقال حط لها اسر. تمام. ايه تاني يا سنيور؟ افعال البقاء والسكون، العكس بتاعها على طول. افعال البقاء والسكون بتيجي مع اسر، ريمانيري وريستاري او ستاري، يبقى او يظل. الحاله الثالثه الافعال اللازمه. قلنا الافعال اللازمه الترم اللي فات ما بيجيش بعد منها مفعول به، ركز معايا، ما بيجيش بعدها مفعول به. الافعال اللازمه تمام كده، زي نشيري اسم مفعول ناتو، وزي مغيري يموت اسم مفعول مرتو، وزي بياتشيري يعجب بيه اسم مفعول بياتشوتو، وزي سوتشيدري يحدث اسم مفعول سوتشيسو، حتى اسر من ضمنهم واسم مفعول منه ستاتو، وهكذا. تمام كده. اخر حاله عندي، ودي بامر الله ان شاء الله
هتاخدها بالتفصيل في ثالثه ثانوي. الافعال المنعكسه اللي هي المصدر بتاعها بينتهي يا اما ارسي او ارسي او ايرسي، اللي هو ضمير مفعول سي. تمام كده يا شباب؟ طيب يبقى معنى كده يا سنيور ان دول كده ياخدوا مين؟ ياخدوا اسري. ياخدوا مين؟ ايوه اسري. وما ننساش ايه بقى يا بطل؟ اهم حاجه التبعيه. التبعيه. تمام كده؟ تبعيه المذكر والمؤنث اللي بتتحط على اسم المفعول، نهايه اسم المفعول، اللي هي يا اما او يا اما يا اما اي يا اما ايه. دول كده التبعيه بتاعتنا اللي احنا بنتكلم عليها. طيب معنى كده يا سنيور ان لو الفعل الاساسي اللي عندي في السؤال بعد النقط انتمى لواحده من الاربع حالات دول ناخد اسري. مظبوط. وما ننساش الايه؟ التبعيه. طب لا ينتمي يا سنيور للاربع حالات اللي انت قلتهم وذكرتهم من شويه، يبقى افيري ولا ياخذ تبعيه، دايما بينتهي بحرف الاو فقط. طب ممكن مثال توضح بيه يا سنيور؟ على عيني حاضر. بص يا سيدي، بيقول لك اييري بالامس كيارا نقط andare alla festa. تمام؟ نيجي في الاختيارات. يا ترى هنختار ايه؟ بطوطو ولا ايه بتوتا ولا فا ولا بو ولا بتوتو؟ امسك السؤال ده كده وبص عليه. بالامس كيارا نقط، بعد النقط حط لي ايه؟ انداري يذهب، حركه وانتقال، ينتمي لاسري. الفعل ده كده بياخد اسري. حلو قوي. الحفله، عايز اقول لك استطاعت ان تذهب الى الحفله. طيب طالما في اسر يبقى في تبعيه. طب ايه بطوطو الاولى تنفع؟ ما تنفعش لان التبعيه فيها مفرد مذكر والفاعل مفرد مؤنث. ايه بطوطه تنفع؟ ايوه تمكنت من او استطاعت ان تذهب الى الحفله. دي ما تنفعش لانها زمن مضارع وانا بتكلم عن زمن الماضي، الكلمه الداله اهي. طيب ايه بطوطو؟ ما انا لسه قايل لك الفعل دوت ينتمي لاسري مش افيري. شفت تحليل السؤال عامل ازاي؟ تمام. طيب لو انا بتكلم عن مثال يا سنيور بيستخدم افيري، اقول لك مثلا بالامس او stamattina، هذا الصباح أليسيا نقط bere un caffè. اهو. وجيت في الاختيارات قلت لك يا ترى ايه بطوطة ولا بطوطو ولا بوو ولا ايه بطوطو؟ هذا الصباح أليسيا عايز اقول لك تمكنت من او استطاعت انها تشرب القهوه. طيب ايه بطوطه؟ مفرد مؤنث اهو أليسيا، فانا اختار ايه بطوطه. ثانيه واحده، هو السؤال اللي عندك هنا الفاعل في مين؟ بعد النقط بيري يشرب. طب ما هو يشرب ما ينتميش لاسري، ده بيجي مع مين؟ مع افيري.
طب ما فيش تبعيه كده. شكرا، الاجابه الاولى غلط. بوتوتو، ايوه هي دي اللي انا عايزها. تمام كده يا بطل. يبقى انت علشان تشتغل على الدرس ده صح لازم تبقى عارف الافعال اللي تيجي مع اسري، واللي ما بتجيش مع اسري يبقى هي اللي تيجي مع افيري، وان اسري بيتحكم في التبعيه. دي القاعده الثانيه. والقاعده الاولى ان هو لو السؤال اتختم او قفلنا السؤال على احد التصريفات دوفوتو، فولوتو، بوتوتو، في الحاله ديت طالما حطوا نقطه بعدهم هنحط افيري بس. طب ما تيجي يا سنيور كده بقى نطبق على الدرس ده ونشوف الاسئله بتجيلك النمط فيها عامل ازاي علشان نعرف نشتغل. بص يا سيدي، اول سؤال بيقول لي بالامس جوليا فاري una festa per il suo compleanno. انا بعد النقط لقيت مين؟ فاري، مظبوط، لا ينتمي لاسري. يبقى بالامس جوليا فيلوتو ارادت. تمام. خش على اللي بعده. باولو نون انداري، بعد النقط في انداري حركه وانتقال يبقى اسري. باولو نون يبقى الاجابه هتبقى ايه؟ بوتوتو بتبعيه المفرد المذكر. بعد كده اييري اي راجاتسي ستودياري، بعد النقط لقيت الفعل يذاكر وده ينتمي افيري مش اسري. لا ليزيوني دي ماتماتيكا، يبقى بالامس الاولاد مالهم؟ هتبقى الاجابه انو دوفوتو، كان يجب عليهم. تمام. نيجي بعد كده بيقول لي بالامس ساره نون اريفاري. ايه ده يا سينيور؟ اريفاري تبع اسر، يصل، حركه وانتقال. يبقى الاجابه تبقى ايه؟ بالامس ساره. تمام، هتبقى ايه؟ بوتوتا بتبعيه المفرد المؤنث. تمام. بعد كده بيقول لي ايري ايو نون اشيري. طيب ما هو اشيري يخرج، حركه وانتقال، يبقى الاجابه هتبقى ايه؟ ايو يبقى سونو فولوتو بالتبعيه الخاصه بالمفرد المذكر. تمام. بعد كده لا سيتيمانا سكورسا، الاسبوع الماضي، كيارا بارتيري، بعد النقط لقيت بارتيري، وبارتيري يرحل او يسافر، حركه وانتقال اسري. تمام. وكيارا مفرد مؤنث، يبقى الاجابه تبقى ايه؟ ديفوتا، كان يجب عليها بتبعيه المفرد المؤنث. راجاتسي وبعدها فيرجولا اللي هي بتساوي الضمير فوي. فاري، فاري ينتمي لافيري وليس اسري، يبقى انا عايز هنا اقول افيتي بوتوتو من غير تبعيه طبعا، الاجابه الاولى. بعد كده بيقول لي ماركوني، وده مخترع ايطالي مشهور، انفنتاري لا راديو، اخترع الراديو. طب ما هي انفنتاري لا تنتمي لاسري، يخترع. تمام، يبقى الاجابه مع افيري، يبقى هتبقى بوتوتو، تمكن من او استطاع ان يخترع الراديو. بعد كده بيقول لك اييري لي استودنتي، بالامس الطلاب انداري، حركه وانتقال يعني اسري، يعني في تبعيه. ومين الفاعل؟ لي ستودنتي، مفرد جمع مذكر، يبقى الاجابه هتبقى سونو دوفوتي، كان يجب عليهم بتبعيه الجمع المذكر. تمام. بعد كده بيقول لي نانو سكورسو نوي، العام الماضي احنا، فاري اونا جيتا اشارم. طيب ما هنا فاري ديت فعل ينتمي لافيري، ونوي يبقى انا عايز ابيامو، يبقى الاجابه تبقى ابيامو فولوتو الاولى. تمام. ايري باولو تليفوناري، يتصل على جوليا او بجوليا. طيب ما هو يتصل تبع مين؟ افيري، يبقى الاجابه باولو هتبقى دوفوتو، كان يجب عليه ان يتصل بجوليا. بعد كده بيقول لي ايري سونو استاتا ستانكا، بالامس انا كنت تعبانه. خد بالك ان دي مفرد مؤنث، ستانكا، كلام هنا واحده بنت اللي بتتكلم. بالامس انا كنت تعبانه او مجهده. ايه نون ايوتاري، الفعل ايوتاري اللي هو ايه؟ يساعد. الفعل ينتمي لاسري ولا افيري؟ ينتمي لافيري طبعا، يبقى الاجابه هتبقى او بوتوتو، وما قدرتش اساعد مامتي في تجهيز التورته. تمام كده. نيجي بعد كده السؤال اللي بعده، بيقول لي اييري جوليا كومبراري، كومبراري يشتري، ينتمي لمين؟ هقول لك ينتمي لافيري، ملوش علاقه باسري. طيب وجوليا الضمير ليه؟ هي، يبقى الاجابه هتبقى بالامس جوليا هي اللي ارادت ان تشتري فستان، هتبقى الاجابه فيلوتو. بعد كده بيقول لي اييري باولو ايتو، بالامس باولو وانت اللي هي بتساوي الضمير فوي، وهنا تورناري يعود، ينتمي لاسري طبعا عشان حركه وانتقال،
يبقى باولو انت فو، يبقى انا عايز سيتي بتبعيه الجمع الايه المذكر يا شباب، الله ينور، تبقى الاجابه سيتي دوفوتي. بعد كده بيقول لي اييري اي بامبيني، بالامس الاطفال، دورميري بريستو. دورمي دوت ينتمي لمين؟ ينام. ينتمي لمين؟ افيري ولا اسري؟ طبعا افيري. يبقى الاجابه تبقى انو فولوتو. تمام كده يا شباب؟ طيب الى هنا نكون خلصنا الحمد لله شرح وحل الدرس الاول. ان شاء الله بامر الله فيديو قادم هنكون بنشرح مع بعض في درس الجراماتيكا الثاني اللي هو خاص بايه؟ خاص بظرف الزمان في زمن الماضي، وهنعرف ان احنا عندنا ظرف زمان مثبت وظرف زمان منفي. اشوفكم على خير بامر الله ان شاء الله. اهم حاجه ما تنساش تشترك في القناه وتفعل الجرس عشان يوصل لك كل جديد. الى ان القاكم سينيور اسلام، تشاو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حبايبي طلبه ثانيه ثانوي، ازيكم عاملين ايه يا ابطال؟ جه ميعادنا نخلص مع بعض الوحده الاولى النهارده، المراجعه الشهريه، وهنحل مع بعض امتحانات على الابواب. مش عايزك تكسل. اهم حاجه قبل اي حاجه خالص اشترك في القناه، ده لو لسه ما اشتركتش، قناه سينيور اسلام كمان في اللغه الايطاليه. اهم حاجه يا شباب عايزك تشترك في القناه وتفعل الجرس وشير القناه بين زمايلك عشان الكل يستفيد، وان شاء الله بامر الله ربنا معاكم ويوفقكم. نبدا مع بعض النهارده كده ونشوف الدرس بيتكلم عن ظرف الزمان في زمن الماضي، نظامه ايه وايه المثبت وايه المنفي، هنعرف كل حاجه بالتفصيل. ونبدا ونسمي بالله كده ونشوف. اول حاجه عندي يا شباب هنا كده ظرف زمان اسمه سيمبري. سيمبري معناه دائما. وعندي ظرف زمان اسمه ابينا، وابينا معناه حالا او للتو، في التو واللحظه. بعد كده عندي ظرف زمان اسمه جا، ده معناه بالفعل. بعد كده عندي ظرف زمان اسمه انكي، ده معناه ايضا. تمام. بعد كده عندي ظرف زمان اسمه انكورا، وده معناه ما زال، لم يزل. بعد كده عندي كمان ظرف اسمه بيو، وده معناه لم يعد. وبعد كده عندي ظرف زمان اسمه ماي، وده معناه ابدا. طيب انا هقسمهم لنوعين. نوع نقول عليه ظرف زمان مثبت ياتي مع الجمله مثبته، ونوع تاني نقول عليه ظرف زمان المنفي اللي بيجي مع الجمله المنفيه. بس قبل ما اقسمهم لك كده النوعين دول انا عايز اعرف هو مكانه فين في الجمله. بص يا سيدي 90% من استخدامه ان هو بيجي لك ما بين الفعل المساعد، تصريف الفعل المساعد بتاع اسري او افيري. بيجي هنا ظرف زمان في النص اهو، ظرف زمان، وما بين اسم المفعول اللي احنا اخدناه من الترم اللي فات. تمام كده يا شباب؟ اسم المفعول اللي هو ينتهي بآتو او اوتو او ايتو. تحط لي في النص هنا بقى كده ظرف الزمان في النص ما بين الاثنين. طيب ايه قصه المثبت والمنفي؟ ايه قصه المثبت ده يا سنيور والمنفي؟ هاجي اقول لحضرتك كده انا عندي دول كده بنقول عليهم مثبت، يعني بيجي ومفيش نفي في الجمله، الاربعه دول. طب واللي تحت دول يا سنيور بص كده، دول كده منفي، يعني موجود في الجمله اداه النفي نون. طيب مثال بسيط، لما يجي يقول لي باولو è stato gentile con Giulia، الجمله ديت ما فيهاش ظرف زمان اصلا. باولو كان مهذب مع جوليا.
لو انا هستخدم هنا ظرف زمان احط ايه؟ برافو عليك، هتحط لي اللي مش منفي المثبت، لان مفيش نفي في الجمله اصلا، مفيش نون، مفيش هنا في الحته دي كده قبل الفعل اسري مفيش نون، ما نفتش، فانا هحط واحد من الاربعه دول. فممكن مثلا اقول لك باولو ايه سيمبري، اهو يا شباب ظرف الزمان اهو اللي جه في النص ما بين ده وما بين ده، استاتو. بعد كده كمل الجمله بتاعتك. باولو اي سيمبري ستاتو كون جوليا، باولو كان دائما مهذب او لطيف مع جوليا. لو عايز تنفي الجمله عادي جدا هتقول لي ما كانش لطيف او مهذب مع جوليا ابدا، فتقول لي مثلا باولو نون نفي اي ماي ابدا، وكمل جملتك ستاتو جنتيلي كون جوليا. باولو ما كانش ابدا مهذب او لطيف مع جوليا، يبقى لما يبقى عندي نفي هنبدا نستخدم واحد من دول، لما يبقى عندي مثبت هنبدا نشتغل على واحد من اللي فوق دول. اظن ما فيش اسهل من كده. تمام كده يا شباب؟ تعال نبص بقى كده على الاسئله اللي عندي. بص بيقول لي ايه في اول سؤال؟ جوليا نون، ايوه ده فيها نفي. ايوه جوليا تبقى ايه بقى؟ نون انكورا، واحد من الايه؟ واحد من المنفي، يبقى جوليا نون انكورا تورناتا اكازا، ما زالت لم تعد الى المنزل. تمام لسه ما رجعتش. نون فامي بيركي او مانجاتو، انا مش جعان لاني او تناولت بالفعل او انا اكلت بالفعل. حلو السؤال ده جميل. الطالب اللي حافظ مش فاهم يقول لك ايه؟ ثانيه واحده عندك يا سنيور اهو قفشته منفي، يلا نحط منفي. حبيبي الثانيه واحده وتك على العقل. انا النفي بتاعي لازم يسبق ايه؟ الفعل المساعد. فهنا ما قلتش نون او، مفيش نفي حضرتك لاني جعان، لاني انا بالفعل كلت. بقول لك انا مش جعان عشان انا كلت بالفعل خلاص. فالحاله دي هتبقى هنا ايه؟ الجار. ركز عشان تبقى عارف شكل الجمله المنفيه اللي بنحط فيها الظرف المثبت او الظرف المنفي. ميو فراتيلو ايه؟ في نفي؟ مفيش خلاص، يبقى الاجابه هتبقى ابينا. بعد كده سينيورا نون، في نفي حصل، يبقى الاجابه هتبقى ماي. ايري sono andato al cinema e o، في نفي لحد دلوقتي ما فيش خالص نفي، يبقى الاجابه هتبقى ايه؟ e o anche، وايضا كلت بيتزا. adesso sono libero، دلوقتي انا فاضي. او finito، في نفي؟ ما فيش، يبقى الاجابه هتبقى ابينا، خلصت مذاكرتي حالا او في التو. جوليا ايه ستاتا برافا ان ايطاليانو، في نفي؟ ما فيش يا سينيور خلاص، دايما شاطره في الايطالي او كانت شاطره في الايطالي. بعد كده لا ماما بريباراتو الا برانسو، في نفي؟ مفيش، يبقى الاجابه هتبقى ايه؟ جا بالفعل. اللي بعده لا بارتيتا نون فينيتا، في نفي حصل، في اهو حط يلا ظرف زمان مثبت منفي قصدي، يبقى الاجابه هتبقى انكورا. ماركو اي اون برافو راجاتسو لوي نون اديتو بوجي، يبقى الاجابه هتبقى ايه؟ ماركو ايه برافو، بيكون ولد شاطر، يقول برافو شاطر، هو مش بيكذب، ما بيقولش الاكاذيب. نون الاجابه هتبقى ايه؟ طبعا منفي، يبقى الاجابه ماي، لم يقل الاكاذيب ابدا، ما بيكذبش. اليسيا بنساتو الي ريجالو دي جوليا، في نفي يا سينيور؟ ما فيش، مش لاقي نفي، يبقى الاجابه هتبقى اليسيا اي جا. تمام كده؟ بالفعل فكرت في هديه ايه؟ جوليا. دي اختم بالسؤال اللي جاي ده. سينيور روسي فيني الا فيستا اوجي، سيد روسي حضرتك جاي النهارده او هتاتي النهارده للحفله؟ راح قايل نون او ديتشيزو، لم اكرر بعد، او انا لسه ما قررتش او ما زلت لم اكرر. الاجابه هتبقى فيها نفي طبعا، الاجابه هتبقى انكور. تمام كده يا شباب؟ موضوع اسهل مما يمكن. اهم حاجه طول ما انت عارف ظرف الزمان المثبت وظرف الزمان المنفي، مين المثبت ومين المنفي،
وتركز مع الجمله فيها نفي ولا ما فيهاش نفي، ده بالنسبه لك هيبقى الدرس سهل جدا جدا. الدرس اللي جاي هنشرح مع بعض ازاي نحط ادوات التعريف، وازاي نحط حروف الجر مع ايه بقى؟ الايام والشهور وفصول السنه والاعوام. ركز معايا ما تروحش في اي حته، الدنيا جميله ومش عايزك تقلق يا صديقي. ودلوقتي يا صديقي في الدرس ده ركز معايا كده، هنستخدم حروف الجر ادوات التعريف مع اليوم والشهر والاعوام وفصول السنه. طب بالنسبه لليوم، اي تاريخ ميلاد طبعا هقول عليه يوم. طب احط ايه بقى يا سنيور؟ اداه تعريف ولا نحط حرف جر؟ ركز معايا كده، عامه اليوم بياخد اداه التعريف ال، ما تنساش ال. طب زي ايه يا سنيور؟ مثلا رقم اليوم، تمام؟ مثلا 18 من الشهر مثلا، وجنب منه كده الشهر نفسه، وبعد هنا كده في الاخر السنه. تمام، حلو. 18 مثلا وليكن شهر 6، او بنقول عليه جونيو، شهر 6 من سنه مثلا 2000 دو ميلا، تمام؟ 2000. الوضع ده كده يخلينا احط ايه؟ ايه تاني يا سنيور يخلينا احط اسم اليوم نفسه يا حبيبي. لازم تبقى حافظ ايام الاسبوع، اسم اليوم نفسه. يعني تقول لي مثلا لوني دي، احنا بنبدا الاسبوع في ايطاليا من يوم الاثنين، الاسبوع في ايطاليا يبدا من يوم الاثنين. لوني دي، مارتي دي، ميركوري دي، جوفي دي، فينردي، ساباتو، دومينيكا. لازم تبقى حافظ الايام، تمام؟ لما يجي لك اسم اليوم حط قبل منه يبقى هنا تحط وهنا تحط طب ايه تاني يا سينيور يخلينا احط الرقم الترتيبي نفسه، الاوردينالي، نومير اوردينالي، الرقم الترتيبي بتاع اليوم او في الشهر ترتيبنا ايه. يعني مثلا يقول لك مثلا النهارده العاشر من يا مارس، العاشر ديتشازيمو، تمام؟ يبقى في الحاله ديت يا باشا كده لما يجي لك الرقم الترتيبي، الرقم الترتيبي الاول الثاني الثالث الرابع الخامس ايا كان من الشهر، حضرتك هتعمل ايه؟ هتحط يبقى انا عندي كام شكل لليوم؟ 3. يا اما رقم اليوم، يا اما اسم اليوم، يا اما الرقم الترتيبي. اي واحد من الثلاثه دول لما يجي لك في السؤال هتحط لي حضرتك تمام؟ طيب ايه الاستخدام التاني اللي عندي يا سنيور؟ بص يا سيدي، في عند حضرتك ميزه، الشهر، وده عندي نوعين، اما انه مطبوع بصفه او غير مطبوع بصفه. لو غير مطبوع بصفه يعني مش متحدد، هتحط لي يا اما يا اما واحد من الاثنين دول. شهر مش معروف بتاع ايه، يعني يقول لك مثلا noi andiamo al mare نقط جونيو وشكرا. هو انت قلت لي جونيو بتاع ايه؟ شهر 6، انهي 6 يا عم الحاج؟ اللي فات ولا اللي احنا فيه بتاع السنه دي ولا اللي جاي تقصد ولا بتاع سنه كام اصلا؟ معرفش. هو قال جونيو وسكت، خلاص ريح نفسك. يا اما يا اما هحط يا اما يا اما اللي موجوده منهم في الاختيارات اختارها، مش هحط اتنين مع بعض. النوع التاني اللي عندي اللي بنقول عليه مطبوع بصفه. مطبوع بصفه ايه بقى النوع ده؟ بص يا سيدي، لما يجي يقول لي مثلا noi siamo andati al mare نقط جونيو اسكورسو. جونيو الماضي، شهر 6 اللي فات. حصل ايه يا باشا هنا؟ تحديد. طالما حدد هتحط نل، يبقى المتبوع بصفة بيأخذ نل. ركز معايا، المتبوع بصفة ياخد نل، تمام؟ طب امتى يا سنيور احط نل ابوستروفو؟ لو بدأ الشهر بحرف متحرك، وانت كل اللي عندك اصلا من الشهور اللي بدأ بحرف متحرك ابريل اللي هو ابريل، واغسطو اغسطس،
وعندك اوتوبر اللي هو اكتوبر، 3 شهور في السنه كلها اللي بادئين بحرف متحرك، تحط لهم نيل ابوستروف. يعني لو قال لي ابريل شهر 4 مثلا، هتقول لي نيل؟ لا، هقول لك نيل ابوستروف. تمام كده يا شباب؟ يبقى انت عرفت امتى حضرتك تحط غير مطبوع بصفه ان او والمطبوع بصفه بتحط له نيل، يا اما نيل ابوستروف على حدد، طبعا على حسب. وممكن خد بالك كمان ما يقولكش اسكارسو، ممكن يقول لك جونيو ديل بتاع سنه كذا. تمام؟ يقول لك جونيو ديل 2000. تمام؟ بتاع سنه 2000. يبقى انت كده عملت ايه؟ بدك تحديد سنه من السنوات الماضيه اهو. فانا حطيت لك ايه يا باشا؟ حطيت لك نيل عادي جدا. تمام؟ يبقى انت بالنسبه لك كده اليوم ياخذ ال، واحنا عرفنا رقم اليوم الاسم اليوم او الرقم الترتيبي. طب والشهر عندي نوعين، غير مطبوع بصفه ياخد ان او طب مطبوع بصفه هتحط له نيل. اتفقنا؟ اتفقنا. نيجي بعد كده للاستاجوني، فصل من فصول السنه. الاستاجوني فصل السنه بياخد دايما ان، دايما ياخذ ان. ايه هما يا سينيور؟ عندك استاتي الصيف، انفيرنو الشتاء، بريمافيرا الربيع، اوتونو الخريف. الاربعه اللي قدامك دول يا حبيبي لما يجي لك في الامتحان اي واحد منهم هتحط لي انت حرف الجر مين؟ حرف الجر ان. اخر حاجه عندي اللي هي انو العام، دايما ياخذ نيل. يقول لك مثلا احمد زويل كسب جائزه مثلا نوبل سنه 1998، منتخب مصر كسب مثلا افريقيا سنه 2010، عبارة السلام غرقت سنه 2006. اي حاجه بعد منها اعوام هتحط لي نيل. يعني يجي لك نقط والرقم بتاع العام 2000 مثلا، حط نيل. طب يا سنيور اشمعنى هنا حطيت ديل وهنا حطيت نيل؟ انا عايز افهم. لو هنا قبل النقط شهر حط ديل، مفيش شهر حط نيل. سهله؟ لو قبل النقط اي اسم شهر وبعد النقط حاطط لك هنا اسم السنه او رقم السنه هتحط ديل. لو هنا مفيش شهر هتحط لي نيل. يعني يقول لك مثلا احمد اتولد 1988، خلاص يبقى تحط نيل. طيب اتولد شهر 9 1990، خلاص هتحط ايه؟ ديل، عشان قال شهر 9 قبل النقط. اتفقنا؟ تمام. تعال نبص كده على الاسئله وتوضح لك اكتر. بص يا سيدي كده بيقول لك ميو نونو اي مورتو 2000، مات سنه 2000. قبل النقط في شهر؟ لا يا سيدي ما شفت الشهر، هتحط نيل. تمام. السياح ظنوا شرم، بيذهبوا للشرم في الصيف، فصل من فصول السنه حط لي ان. لا سكولا فينيشي ماجو، مايو. هو قال لك مايو بتاع سنه كام؟ مطبوع بصفه؟ لا، قال مايو قفل، يبقى يا اما يا اما ان. الميو كومبليانو 15 مايو. تمام كده؟ عيد ميلادي بيكون كوينديتشي ماجو 15 مايو. طيب ما ده كده يوم اهو، يوم، يبقى الاجابه ال. ميو فراتيلو اي بارتيتو بير ليتاليا اوتوبري ديل، بعد كده بيقول لك 2021 2021 2021. طيب انا هنا لقيت ايه؟ اوتوبري الشهر. الشهر ده متحدد ولا مش متحدد؟ ما متحدد اهو بتاع 2021. يبقى هياخد ايه؟ نيل ولا نيل ابوستروفو؟ ثانيه واحده، ده بادئ بحرف ايه؟ متحرك. نيل غلط، امال نيل ابوستروفو. ماشي. بريمافيرا فصل من فصول السنه هياخد ان دايما اهي. روبرتو بينييني ا فينتو 3 بريمي اوسكار، بيقول لك ان روبرتو بينييني فاز ب3 جوائز اوسكار سنه 1998.
انت شفت قبل النقط شهر؟ لا ما شفتش، يبقى مش هحط دل، هتحط نل. تمام. لا سكولا كومينشا بمدرسه بتبدا يوم 16، ده يوم اهو 16/9، يبقى الاجابه هتبقى إيل. بعد كده حميد كواندو كومينشا الكورسو دي ايطاليانو، راح قايل لي في سبتمبر. متى يبدا كورس الايطالي؟ راح قايل لي هيبقى في 9. انهي 9 يا عم حميد؟ ما قالش. خلاص يبقى الاجابه ان. علي ايناتو بيقول لك علي اتولد، تمام كده، 9 ديسمبر 2007. 9 ديسمبر 2007 ده تاريخ ميلاد اهو، يوم اهو، يبقى إيل. نختم بالسؤال اللي جاي ده. ايروس راماتسوتي فينيتشي الفيستيفال دي سانيرمو. المطرب المشهور ايروس راماتسوتي فاز بمهرجان سانيرمو مارس 1986. الشهر مطبوع بصفه متحدد، يبقى الاجابه هتبقى طبعا نيل. تمام كده يا شباب، يبقى انت كده عرفت امتى تحط إيل وامتى تحط نيل مع الشهر، او ان او وطبعا فصل السنه بياخد ان، وطبعا الاعوام لو هو جاي لك من غير اي شهور هتحط لها نيل، قبلها شهر هتحط لها دل. اتفقنا يا شباب؟ ان شاء الله ركز معايا عشان احنا هنشرح مع بعض دلوقتي المواقف، نترجمها مع بعض ونحل عليها، ونبقى كده خلصنا اجزاء الوحده الاولى كلها. ودلوقتي يا شباب جه ميعادنا مع المواقف، وهنشوف مواقف الوحده الاولى بتتكلم عن ايه، واعياد الميلاد نقول فيها ايه، وهكذا. اول حاجه عندي عيد الميلاد الكومبليانو. كيدو الكومبليانو او كيدو لا داتا دي لا نشيتا، يعني بتسال عن عيد ميلاد او بتسال عن تاريخ ميلاد. تقول ايه؟ كواندو سي ناتو او ناتا، انت اتولدت امتى او اتولدت امتى. كواندو ايه التو كومبليانو، متى يكون عيد ميلادك. كواندو في ستيج التو كومبليانو، متى تحتفل بعيد ميلادك. كواندو اسبيني لي كاندليني ديل تو كومبليانو، متى تطفئ شموع عيد ميلادك. كل الصيغ دي انت بتسأل عن عيد الميلاد. طيب لو انت بقى هترد انديكو الميو كومبليانو بشير الى عيد ميلادي او تاريخ ميلادي، انا اتولدت في مايو. اوجي او اسبنتو دي تشوتو كاندليني، النهارده انا طفيت 18 شمعه، يعني 18 سنه اهو. اوجي او كومبيوتو دي تشوتو اني، النهارده انا اتممت 18 سنه. طيب في حفله عيد الميلاد بتقول ايه حضرتك لو انت موجود في حفله عيد ميلاد؟ تانتي اوجورياتي، تمام كده، اللي هو تهانينا السعيده لك، او زي ما بيقولوا سنه حلوه يا جميل. بون كومبليانو، عيد ميلاد سعيد. بعد كده شانتو دي كويستي جاردي، عقبال 100 سنه يا راجل. بعد كده التاريخ او اليوم. لما اسال عن اليوم كي جورني اوجي، هو النهارده ايه؟ عايز اعرف النهارده ايه في الايام، سبت حد 2 3، تمام. اوجي ايه لوني دي، هو النهارده بيكون الاثنين، في علامه استفهام هو بيسال. طب لما اجي ارد بقى اشير الى اليوم، اوجي الى دومينيكا، النهارده يكون الاحد. طب لو انا عايز اشير الى التاريخ، اوجي ايه السيكوندو ابريل، النهارده بيكون الثاني من ابريل. اوجي ايه الفينتوتو مارسو، النهارده بيكون 28 من ايه؟ من مارس. تمام. طب بعد كده الاعياد اللي موجوده ايه وبترد عليها بايه، وهكذا. حضرتك يوم 25 ديسمبر بون ناتالي، عيد القيامه. في 14 فبراير بون سان فالنتينو، بون سان فالنتينو، عيد حب سعيد يوم 14 فبراير. في لا فيستا ديلا اناموراتي، عيد الواقعين في الحب، العاشقين. البريمو جينايو all'inizio dell'anno، لما يكون هنا بيقول لك الاول من يناير بدايه العام، لما يكون 1 يناير او بدايه السنه، اقول ايه؟ هقول بون انو نوافو، عام جديد سعيد، ونفس المعنى اللي تحت منها فليتشي انو نوافو، عام سعيد جديد. تمام كده؟ بعد كده بيقول لي يوم 21 مارس في مصر، ده عيد الام، ده لا فيستا ديلا ماما، عيد الام. دو بليتو دي اوجوري الا ماما، انا بعطي كارت تهنئه للام عشان عيد الايه؟ عيد الام. طب بالنسبه للطقس والفصول والشهور، لما يجي يقول لك انت بتشير للطقس والفصل والشهر، ركز معايا. اشير الى تيمبو الطقس،
indico la stagione او الاستاجاني dell'anno، اشير الى فصول العام. تقول لي في الصيف بيكون الجو حر، in inverno بيكون الجو برد، in primavera بيكون الجو جميل. تمام. طب بالنسبه بقى indico il tempo اشاره الى الطقس، او indico i mesi dell'anno اشاره الى او تشير الى ايه؟ شهور السنه. siamo in agosto e fa caldo، لما يجي لك ده كده انت بتتكلم عن شهر وبتتكلم عن الطقس. tempo. siamo in gennaio e fa freddo، احنا بنكون في يناير الجو برد، بتتكلم عن الطقس. تمام، بارد، بتتكلم عن الشهر. تمام يا شباب، ده كان بالنسبه للايه؟ للمواقف. تعال نبص كده على الحل. لما اجي اشير الى التاريخ هقول ايه؟ هقول oggi è il primo gennaio، النهارده الاول من يناير، كده اشاره للتاريخ. طيب وايه تاني يا سنيور؟ oggi è il 6 febbraio، النهارده بيكون 6 ايه؟ 6 فبراير. يبقى انت كده النهارده الاول من يناير، النهارده بيكون 6 فبراير. حضرتك دول كده اشاره للايه؟ للتاريخ. بعد كده بيقول لك quando ديكو، لما اجي اقول oggi è il 4 marzo، النهارده بيكون 4 مارس. ماشي. il giorno della mia nascita، اللي هو ايه ده؟ ده يوم ميلادي. 4 مارس ده يوم ميلادي. اشير الى ايه حضرتك؟ طيب هنا طبعا في داتا اهو، لا داتا التاريخ. طيب وايه تاني يا سنيور؟ وعيد ميلادي، ما هو بيقول لك يوم ميلادي يبقى عيد ميلادي. تمام. نيجي بعد كده رقم 3 بيقول لي كواندو ديكو، لما اجي اقول عندما اقول اوجي التري نوفمبر، النهارده بيكون 3 نوفمبر. ايو انديكو، انا اشير الى ايه؟ طيب 3 نوفمبر تتكلم عن التاريخ، ده رقم 1. رقم 2 الشهر بس كده، اللي هو نوفمبر. طالما ذكر نوفمبر فانت تقول له ايه؟ الشهر. كواندو ديكو، عندما اقول سيامو انستاتي افا كالدو، انديكو الى ايه؟ عندما اقول احنا بنكون في صيف والجو بيكون حر، اشير الى الطقس. طبعا رقم 1 اهو الطقس، اشاره الى الطقس ان الجو ايه؟ حر. وايه كمان؟ بعد كده بشير الى فصول السنه، ما هو قال لي صيف يبقى استاجاني، فصول السنه. نختم بالسؤال اللي جاي، بيقول لي ايري بالامس ايه الكوينديتشي ماجو، بيكون 15 مايو. او اسبنتو دي تشوتو كانديليني، وانا طفيت 18 شمعه، يعني كان عيد ميلاده. عندما ايه بقى؟ انديكو الميو كومبليانو، اشير الى عيد ميلادي. دي الاجابه الاولى صح اهي. بعد كده بيقول لي انديكو انديريتسو، لا طبعا كيدو لا داتا بيسال مفيش سؤال. انديكو التيمبو مفيش الكلام ده. الاجابه اللي تحت منها دي، اشير الى يوم ميلادي. طيب يا شباب، وبكده نكون ترجمنا مع بعض المواقف وخدنا عليها امثله، عرفنا برضك نوعيه المواقف اللي هتجيلك على الوحده الاولى ماشيه ازاي، والاعياد اللي موجوده والتواريخ بتاعت الميلاد وهكذا. وهنختم بقى ان شاء الله بامر الله بامتحان شامل كده على الوحده الاولى، عشان نبقى احنا شرحنا وحلينا على الدروس، وخدنا امتحان شامل كمان على الشرح، عشان يبقى طبقنا على الكلمات وعلى المواقف وعلى الجراماتيكا والايميل والتيمه، كل اجزاء الامتحان. ما تروحش في اي حته وركز معايا. ودلوقتي يا ابطال هنحل مع بعض الامتحان ده كده، ونشوف الوحده الرابعه امتحان شامل عليها، والنموذج الامتحان عشان تتدرب عليه. ده اللي هيجي لك ان شاء الله النموذج ده زيه كده في الشكل طبعا اخر السنه بامر الله ان شاء الله. بص يا سيدي، بيقول لك oggi Sara e Amira hanno un appuntamento alle 10 di mattina. يعني ايه؟ بيقول لك ان النهارده ساره واميره كان عندهم ميعاد الساعه 10 صباحا. loro vanno، هم يذهبون in centro per comprare un regalo per il compleanno della loro amica Nadia. بيقول لك هم راحوا وسط البلد عشان يشتروا هديه من اجل عيد ميلاد صديقتهم ناديه. تمام. اميره pensa di comprare una maglietta، بتفكر انها تشتري تي شيرت. ما quest'idea، ولكن هذه الفكره non piace molto a Sara، ما عجبتش قوي ساره. تمام. secondo lei، بالنسبه لها on DVD il regalo migliore، الهديه الافضل بتكون عباره عن اسطوانه فيلم DVD. perché نادية adora il cinema، لان نادية تعشق السينما. il problema، المشكله
ايه كده اللي دو راجاتسي ان البنتين لحد دلوقتي ما يعرفوش ايه الفيلم نونا في انكورا فيستو اللي ناديه زميلتهم ما شافتوش لحد دلوقتي. تمام كده. alla fine ساره في النهايه ساره قررت دي كومبراري اون بروفومو انها تشتري لها ايه برفيوم النوفو دي ميس بينك النوع الجديد او الاصدار الجديد من ميس بينك اللي هو البراند بتاع البرفيوم. اميره ا كومبراتو اون جوكو سوليتشينيما واميره اشترت لعبه عن السينما كيسيكياما كوكب هوليوود اللي هي بيانيتا هوليوود كوكب هوليوود. اول سؤال كي كوزا فانو لي دو راجاتسي اوجي ماتينا النهارده البنات الصبح عملت ايه؟ طبعا هم كانوا رايحين يجيبوا الهديه يبقى فانو ا كومبراري الريجالو الاجابه الاولى. دي كوانتو ريجالي بارلا التيستو عن كم هديه او كم الهدايا اللي اتكلمت فيها القطعه مش اللي اشتروها خد بالك مش اللي اشتروها. طيب لو بصينا مع بعض كده واحده كانت عايزه تجيب ماليتا تي شيرت والثانيه هتجيب دي في دي ادي اتنين في الاخر واحده جابت البرفيوم والثانيه جابت لها اللعبه يبقى كده اربعه يبقى القطعه كلها تناولت 4 هدايا الاجابه هتبقى كواترو ريجالي. بعد كده بيقول لي بيانيتا هوليوود كوكب هوليوود ده ايه النومي دي؟ طبعا ده اسم اللعبه يبقى الاجابه هتبقى جوكو. تمام. الله فيني ساره واميره في النهايه ساره واميره عملوا ايه؟ اشتروا نفس الهدايا ولا هدايا مختلفه؟ هدايا مختلفه كومبرانو ريجالي ديفيرسي مش زي بعض. القطعه الثانيه بيقول لي تشاو توتي اهلا بيكم سونو انا انا اسمي او انا اكون انا ايري alle 7 di sera بالامس الساعه 7 مساء استata la festa del mio compleanno كانت حفله عيد ميلادي. ho invitato tutti gli amici i nonni e le zii وعزمت كل العمام والاصدقاء وكمان القرايب. تمام كده الاصدقاء والاجداد والاعمام. io e mia madre انا ومامتي abbiamo preparato tanti cose belle جهزنا حاجات كتير حلوه زي التورته والدولتش الحلويات اسبريموتي وكمان المشروبات الفريش. تمام كده. اي بومريجو وقت الظهيره اي نوني اللي زي سونو اريفاتي وصلوا الاجداد والاعمام وصلوا كونون ساكو دي ريجالي ومعاهم هدايا كتير. لي اميجي انفيتشي الاصدقاء على العكس sono venuti in tanti in orario sono venuti in tanti in orario tranne Chiara وصلوا في الميعاد ما عدا كيارا بريما ha telefonato per fare gli auguri e poi sparita. بيقول لك ان على العكس زمايلها والاصدقاء اللي وصلوا في الميعاد ما عدا كيارا اللي اتصلت الاول عشان تقدم التهنئه وبعد كده سباريتا اختفت. دوبو لا فيستا بعد الحفله او سابوتو انا عرفت كي كيارا نون ha trovato il suo cellulare nuovo ان كيارا ما كانتش لاقيه الموبايل الجديد بتاعها. اندريا il suo fratello اخوها اندريا ha preso il cellulare خد من التليفون e uscito con i suoi amici senza dire niente. بيقولك ان اخوها اندريا اخذ الموبايل بتاعها وخرج مع اصحابه من غير ما يقول اي كلمه ما قالش اي حاجه. تمام. اندريا è dimenticato il cellulare وللاسف اندريا نسي الموبايل e non sa dove وكمان ما كانش عارف نسيه فين. كيارا è stata molto triste كيارا كانت حزينه جدا e non è potuta venire وللاسف هي ما قدرتش انها تاتي الى الحفله بيكاتو يا للاسف ويا للحسره. السؤال بيقول لك أن عملت حفلة ليه؟ تمام كده؟ أن عملت حفلة ليه؟ أكيد علشان عيد ميلادها يبقى في استجاري السو كومبليانو. تمام. طيب اي بارنتي سونو اريفاتي الأقارب وصلوا وقتهم امتى؟ قبل الحفلة بعد الحفلة أثناء الحفلة؟ طبعا قبل الحفلة دول جايين من بعد الظهر. ايه نوني اليتزي الاجداد والاعمام عملوا ايه؟ بيقول لك انو بورتاتو كانوا جايبين هدايا كتير يبقى مولتي ريجالي الهدايا الكثيره. ديكي الشلولاري نووفو لمن يكون الموبايل الجديد ده بتاع كيارا. تمام كده؟ الموبايل ده كان خاص بكيارا.
نيجي بعد كده للمواقف. هنا في المواقف بيقول لي لما اقول النهارده 21 مارس تمام بدايه فصل الربيع، في الحاله ديت هختار ايه يا شباب؟ هنا بقول التاريخ اهو، في هنا تاريخ يوم وشهر، يبقى الاجابه هتبقى طبعا مش الاولى دي كولا داتا، الثانيه اقول التاريخ. وايه كمان؟ بعد كده هتكلم عن فصل من فصول السنه اللي هو بريما فيرا، بتحدث عنه تمام. نيجي بعد كده quando faccio gli auguri al mio amico، quando faccio gli auguri al mio amico، لما اجي اقدم التهنئه لصديقي عشان عيد ميلاده هقول ايه؟ tanti auguri a te، سنه حلوه يا جميل، التهنئه السعيده لك. وايه كمان؟ cento di questi giorni، وعقبال 100 سنه. الانسينيانتي دي ايطاليانو ديتشي، معلم الايطالي بيقول oggi è lunedì، النهارده يوم الاثنين، il secondo gennaio، الثاني من يناير، عندما اشير الى ايه؟ طيب النهارده الاثنين بشير الى اليوم، اسم اليوم اهو. طيب و2 يناير ده تاريخ داتا، يبقى الاجابه دي وايه. بعد كده بيقول لي ديكو جوليا كواندو سي ناتا، يا جوليا انت اتولدتي امتى؟ متى اتولدتي؟ ولدتي امتى؟ تبقى الاجابه هتبقى كواندو كييدو لا داتا، انا بسال اهو كييدو لا داتا ديل ميو او ديل كومبليانو، بسال عن تاريخ الميلاد، لا داتا ديل كومبليانو. وايه كمان يا سينيور؟ بسال عن اليوم بتاع الميلاد اهو، الاجابه الاخيره كييدو il giorno della nascita، يوم الميلاد تمام. بعد كده الجراماتيكا. ho finito i miei studi، انا انتهيت من مذاكرتي. طيب ogni anno كل سنه، دي solito عاده alcuni anni fa، ايوه منذ اعوام ما، انا اتخرجت انتهيت من دراستي منذ اعوام ما، الكلمه دالة على الماضي. سينيور الدو فيني alla festa oggi، حضرتك جاي الحفله النهارده؟ نو او نون او ديتشيزو. طيب في نفي؟ ايوه في نفي، يبقى انكورا ظرف زمان منفي. بعد كده باولو اي كارلو، باولو وكارلو بارتيري انترينو، حلو الكلام. بارتيري دوت فعل ياخذ اسري وليس افيري، وفي تبعيه، باولو وكارلو ولدين، يبقى جامع مذكر، تبقى الاجابه هتبقى باولو وكارلو سونو دوفوتي، كان يجب عليهم السفر بالقطار. بعد كده ماريا اي بوليتو لا كاميرا، يا ماريا انت نظفت الاوضه؟ سي او فينيتو، في نفي مفيش نفي، يبقى جا بالفعل انا انتهيت. ابيامو كومبراتو كويستا كازا، احنا اشترينا هذا المنزل. ماجو مايو بتاع سنه 2002، متبوع بصفه، يبقى الاجابه هتبقى نيل. علي كومي فينيري كويستو بروجيتو دا سولا، علي كومي بعد النقط فعل هنا ينتمي الافيري ولا اسري؟ لا هينتمي الافيري، يبقى علي كومي اي بوتوتو، اي بوتوتو تمام. نيجي بعد كده للايه؟ للايميل. Ciao Maria، اهلا يا ماريا، ieri non sono potuto venire alla festa di compleanno، بالامس انا لم استطع ان انا اتي الى الحفله بتاعت عيد ميلاد ماركو، كومبليانو دي ماركو، ما قدرتش اجي الحفله بتاعت ماركو. كواندو سيتي انداتي alla festa، اول سؤال بتقول لها فيه متى انتم ذهبتم الى الحفله. تاني سؤال كي كوزا افيتي فاتو alla festa، وعملتوا ايه في الحفله؟ ماضي باسمه تحت باولو، يبقى هرد عليه واقول له ايه؟ هقول له تشاو باولو، اهلا يا باولو. بعد كده هرد واقول له سيامو انداتي alla festa، احنا بنقول متى، يبقى سيامو انداتي alla festa. طبعا هو هنا بيقول لي سيتي فوي، حولها انت في الاجابه لنوي. alla festa احنا ذهبنا الى الحفله، alle وقول لي مثلا ايه؟ سي، احنا رحنا الساعه 6. طب عملتوا ايه في الحفله؟ هنا برضك بيقول لي افيتي فوي، تخليها انت مع نوي، يبقى abbiamo fatto alla festa، abbiamo fatto alla festa، عملنا في الحفله tanti cose، حاجات كتير، tante cose
طب زي ايه؟ هتقول لي مانجاري اكلنا، بلاري رقصنا، بعد كده كانتاري وغنينا. تمام. بالنسبه للتيمه بيقول لي لا فيستا ديل كومبليانو دي كيارا استاتا فانتاستيكا. حفله عيد ميلاد كيارا كانت مذهله. احكي واكتب. احكي واقول ايه يا باشا؟ مين المدعوين وايه الهدايا اللي جت؟ طيب وهنا بيقول لي حفله عيد ميلاد كيارا كانت مدهشه، فانت هتقول لي مثلا ieri e il compleanno di Chiara. بالامس كانت حفله او عيد ميلاد كيارا. تمام. بعد كده هتقول لي لي انفيتاتي invitati sono المدعوين كانوا مين بقى؟ sono stati i parenti e gli amici. المدعوين كانوا الاقارب والايه والاصدقاء، دول اللي راحوا الحفله. طب ورجالي والهدايا هتقول لي ليه ricevuto molti regali fantastici وهي استلمت كهدايا كثيرة مذهلة أو رائعة. ممكن عايز تسمي هدايا كمان تقول لي profumo perfume e maglietta وتي شيرت e gioco sul cinema لعبة عن السينما gioco sul cinema وشكرا. تمام. وبكده يا صديقي نكون الحمد لله خلصنا مع بعض الوحدة الأولى كلها، شرحنا كل أجزائها بالتفصيل وحلينا عليها امتحان شامل كمان وعملنا مراجعة شهرية كويسة، وإن شاء الله بأمر الله انتظر مني الفيديو القادم اللي هيكون فيه المراجعة الشهرية الخاصة بالوحدة الثانية. أهم حاجة ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس وتشير للقناة علشان بقية زمايلك يستفيدوا. واي ملحوظه عندك يا بطل ابعت لي في التعليقات في الكومنتات وانا هرد عليك بامر الله ان شاء الله. اشوفكم على خير. سينيور اسلام. تشاو.